سمعت واحد الفيديو شغل قلت والله غير نشاركو مع الناس. واحد الناس راهم يهضروا فينا، شغل يهضروا، داروا لنا رسالة للسلطات تاعنا. قلت اوه، تاني déranger les السلطات. شكون قال لك؟ واحد من الخليج، حقا حقا حب لنا الخير، راه يدير نداء للسلطات، وبالك يسمعوه ولا لا؟ لا، ايه، تفضل. رسالة إلى السلطات الجزائرية: أرجو اتخاذ اللازم والتحقق من موضوع كريم الجزائري والتحقق من أموال كريم الجزائري، هل يدفع الضريبة للدولة أم أنه يملك حسابات بنكية خارج الجزائر؟ نعم، حسب علمي وفيما وردني أن حساباته البنكية موجودة في دبي وأنه متهم بالتهرب الضريبي، فأرجو التحقق. نعم. هذا ما كان، هذا ما كان، هذا ما كان. تمتم انا قلت زعما خلاص راح دير السلطات وتقولنا الضرائب وتقولنا واسمو. ها حنا نقول كنا مشغولين، رانا رايحين نشرو الطوموبيلات، تقول عندنا الملاير، بلد غني بالثروات يا الطحان. ها انت جاي دير شي السلطات باش يشوفوا الضرائب، السلطات. ها فهادي ما عجبتنيش. راح خويا، راح راح راح. انا ظنيتك زعما كدا ابو احمد هذاك كنت تعجبني، بصح دوك نشوف فيديو واحد اخر. هذا واقع اللي قنعني هذا الفيديو. بتسكير حساباتهم وبأشياء. السلام عليكم، رسالة إلى السلطات الجزائرية. تاني. هناك من يقوم بتهديد الفتيات تاني. على أرض الجزائر بالقتل وبتسكير حساباتهم وبأشياء ثانية. إيه؟ يدعى بكريم الجزائري، أرجو من السلطات. هادي ها استنى، ها هنا راني معاك. شفت، اقسم بالله غير في هادي انا معاك. على بالي بلي يهددوا البنات وهم يخدموا بالبنات. ما ماركيتوش دوكا الفيديوهات الاخرانيين كاع يروحوا لهذاك l'hôtel زعما البابيش، يروحوا البابيش زعما سبحان الله يكتبوا 10 sur 10. السلام عليكم، جيت اليوم لل 106، راني جيت ندير لكم واحد، شهوني في هذيك الطبسي تاع اللوبيا وشهوني في هذاك التشيز كيك. يا والله ما تعرفوا كاع كيفاش مخدوم ولا واش مبنى فيه، ولا زعما عنده كش goût هكا spécial، زعما تتوحشوا راهي تتوحموا تروح تشوفوا. هي لا لا، هي parce que c'est un قويوده، c'est un bon قويوده. هادو هما القوادات وهما هكا يخدموا. هادي عنده الحق، هاد الخليجي عنده الحق، عنده الحق. يهددوا في البنات، يصوروا البنات، يحكموا عليهم les preuves البنات، وكل خطره يهددوا فيهم. او قال لك وصلوا يهددوا، زعما هو جبدها من راسو. كاينه منها، كاينه منها. هذاك كريم مشعوذ يا الطحان، مش تشكي ولا يدير زعما كلش خلاص. دخل في la cuisine، دخل في la restauration، دخل في كاع سبحان الله كاع. وعجبوني هذوك اللي بدلوا اسماواتهم، كانوا عندهم des comptes تاع بنات وراحوا داروا اسماوات زعما، كانوا عندهم des comptes زعما تاع الداعمين ومصممين، ومن بعد ولاو داروا compte تاع البنات زعما مدامة، ويطلع الفيديو هو تلقاه ماشي بانك même pas كاع ما هي يتهضر بالك monté. كريم بونواضر للاسف الشديد. لازم مع هذا المشهور. تفضل تفضل خويا تفضل. أرجو ثانية، يدعى بكريم الجزائري، أرجو من السلطات الجزائرية اتخاذ اللازم مع هذا المشهور. أرجو من السلطات الجزائرية وأي قناة إعلامية جزائرية، سواء كانت محطة تلفزيونية أو قناة إخبارية. السلطات إلا déranger كم ندبر راسي نهضر معاها بلا ما دير الاخر. بصح فهادية وقيل عنده الحق، انا عنده الحق. التهديد والبنات و les vidéos حاكمين عليهم والاخر، والله ما يكذب هذا، ما عنده صلاح. تحياتي لكم. إلكترونية أو جريدة، أنا على استعداد تام أن أدلي بجميع المعلومات على المدعو كريم الجزائري من رسائل وتهديدات وصور وإيذاء لأشخاص يسكنون أو يعيشون في الجزائر. إيه، خصنا غير ايذاء، هذيك تهديدات وشتم وسب، حنا عندنا normal. هاك شايف شغل هذيك يشطب، هذوك الحكايات ثلاثة يشطب، ثالثة الايذاء راني معك، وبالك انت اداك ومن بعد هما الايذاء ان شاء الله. معليش اخي العزيز، عاود دير فيديو مرة أخرى إن شاء الله، بالك راهو يقنعنا، parce que ما حضرتش bien، ما قنعتنيش. دوكا انت ما تقنعش الفيديو، وانا كيفاش حنقنعوا للشعب؟ ولا لا لا، سامحني اخي، والله سامحني، معليش. كريم دوك تخلص انت، اسكت خلاص، اسكت اسكت. كل المستندات. donc فتحوا لنا باب رفح، راهي تدخل السلعة لغزه، رانا شويه، رانا bien. و donc هذاك السيسي حط لي كاع الاخر تاعو على الحدود، طلع لي ال moral. ما امنت يا طحان، انا كي شفتو ستفهم كاع، ستفهم كاع. سيسي الله ما قوة سيسي، والله من داك يدير هدات bien، والله غير يدير هدات bien. المشكل الكبير. دروك انت جبت امراة سمحت فيها. راه خويا، راه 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 راه. خالتي هذا. non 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 non، استناو دقيقة برك. non non، هذا الفيديو هذا خصو الاخر تاعو هذا. non.